ماخور، مش هيك؟ مخور. ثاني شيء. حلمك. Vivre sur la scène. Vivre sur la scène بتكتبيها فرنسية، ما معيش على المسرح. كل شيء بالعربي بدي يكون بالعربي هيدا. عيش حياتي على المسرح. إيه. Point positif، شو النقط القوة اللي عندك إياها؟ Perfectionniste. شو بيقولوا؟ بالعربي؟ أسعى إلى الكمال، تسعى. لا. مش كمالية. انه انه اذا بدك فيك تحط انه حتى perfectionniste، لا ما فيك هيك بالعربي هيك. Okay. شو تحت؟ المهارات يمكن تحسينها. ايه. Les points négatifs. انه اشياء، لا مش point négatif، يعني اشياء عندك اياها فيك تزبطيها بعد. مثلا صوتي déjà اول شيء. غير انه اشياء dans la personnalité. لا مش ضروري فيك بصوتك، بس شيء details اكثر. ما بعرف، انا هيك برايي تحط شيء détail. C'est une bonne question. كتبت شيء إلي؟ أنا لا ما بعرف هون جاوب عليها. مثلا ما بعرف شو بدك تحطي، شو عندك شيء تحس انه عندك شيء بعد حلو بعد رح تعطي فيه بس أكثر. فيك تعطي فيه اكثر. Franchement, je sais pas du tout. عن جد مشكلة ما عم يمزحوا. عم يمزحوا، عم يمزحوا. شيء عندي اسمه مشكلة. ما راح ارد لانه في كتير قصص انه ما ضروري ترد على كل شيء يعني. اصلا انه عن جد هذا السؤال ما بعرف فيك انه.